اليوم غندوي لكم على حاجة اخرى اللي ولو ما كنتش بغيت ندوي عليها، من كثرت ما المشاهدين من العالم كامل كيصيفطوا لي des appels، des WhatsApp، des emails، تيقولوا لي اش وقع، كيفاش ترشيتي بالماء في واحد الصحفية اللي شفناها جالسة كتعاير فيك. بغيت نجاوبكم اليوم ونقول الحقيقة اللي خاصكم تعرفوها من حبي لكم ومن حبكم ليا، خاصني نقولها لكم ولو انايا خليت هذه القضية بين ايدي المحامي والمحكمه، ولكن خاصني quand même نقولها لكم لانه هاد الناس عيقوا بزاف. انا اتصلوا بيا واحد 2 semaines وياك لاباس، قالت لي لاله نور بغيناك تحضري معنا في حوار مهم. جوج ديال الاسبوع وهما ديري لي ال harcèlement في التليفونات، صباح وعشية تيعيطوا اكثر من 20 مرة في النهار. J'ai fini par accepter وجيت، ولكن جيت على اساس انه الموضوع كاينه انا وهي وغادي ندويو على موضوع اللي كيخص الاطفال اللي كيتزادوا باعاقه في الجهاز التناسلي ديالهم. يعني هذا الموضوع كيف كتعرفوه نتوما المغاربة والناس العالم كامل، كاين وكنعيشوه وكنلمسوه وكنعيشوا مع ناس عندهم هاد المشاكل في وليداتهم. Bien sûr قالت لي ما كاين ما احسن منك مدام نور انك تجي وتحكي لنا على هذا المشكل وتشهدي بانه هاد المشاكل كاينين في الاطفال كيتزادوا. كاين لا كاين هذا الموضوع صح كاين، وما اللي كيشطح ما تيغطي راسو. انا جاية وغادي ندوي في الموضوع spécialement، spécifiquement على les enfants qui naissent avec des anomalies génitales ولا des malformations les appareils sexuels ديالهم. جيت كنتلاقاها بانها الموضوع غير الموضوع اللي اتصلت بيا ليه. Bien sûr كيف معوداكم انا وتعودتوا عليا، كنجي دائما في ابهى حله، كنكون جاية لابسه ماكياج، زعما دائما dans une belle image de femme que je suis، رغم عن انفها هي او دوك اللي كيعكسوني. Donc جيت بواحد القفطان احمر في قمة الاحترام، جاية حيت سمعت اول مرة التلفازه المغربية غندوز فيها، ولو يا ريت ما ندوش انا كاع في هذه المواضيع، حيت هذه المواضيع بصراحة اكل عليهم الدهر وشارب. هذه الهضرة قلتها في احمر بالخط العريض اللي هو برنامج على قناة LBC في افريل 2008، يعني pratiquement 9 سنين او 10 سنين قربت باش داز هذا الموضوع. اللهم لك الحمد، انا في تصالح وتسامح مع ذاتي ومع اهلي ومع حبايبي، وفني غير غادي وتيطلع، وليت امراة عادية بحالي بحال اي امراة في الدنيا. بس donc ما كاينلاش نبداو نجبدو وتبقاو تنقلوا. جيت لقيتها effectivement بغات نقول فوتوكوبي. جيت لقيت دايرة تصاوري وهي جالسة الوسط، وانا حطاتني هنا وحطات حدايا واحد السيد بروفيسور sexologue، وواحد السيد en face de lui حتى هو c'est un pédiatre، حتى هو chirurgien plasticien، ومع واحد السيد اللي كيمثل الشؤون الاسلامية والدينيه. سكت وجلست وقلت لها شكون، واش انت هي اللي كتعيطي ليا؟ قالت لي اه. كندخلت تصدمت لانه كنت جاية فرحانه، وهذا الشيء كيف كتشوفوا كاين صوت وصوره. كنت جاية فرحانة كندوي مع les fans ديالي في سناب شات le 30 mars، le jeudi 30 مارس، قبل كاع ما يوصل هاد les teasers اللي خرج في هاد ماي وجوان، قبل ما نوصلوش لهاد المشكل اللي ضريبة الشهرة وهاد الشهرة اللي دارت هذيك السيدة اللي كتقدموا. Donc كنت جاية ناشطة بخير وعلى خير، هانتوما كتشوفوني في les coulisses ديالهم هما. جاية تدوي على التحول الجنسي في المغرب. المغرب ما كيتسناكش انت تدوي على التحول الجنسي، d'accord؟ جينا ندوي على موضوع ديال الاطفال اللي عندهم تشوه خلقي، وندوي على انه باش ننصح les parents، نقول لهم دو les enfants عند les pédiatres، دوهم عند les psychologues، عند les endocrinologues، شوفوا شنو هو التكوين ديالهم الجيني، شوفوا المشكل ديال la dominante اللي فيهم. ما حدهم باقي اطفال وباقي ان شاء الله يقدروا يتعتقوا ويتصلح اللي يقدر يتصلح، ماشي حتى يكبروا ويبقوا مساكنين معقدين ويبقوا مهمشين من المجتمع، ما هم انت ما هو ذكر، فهمتيني؟ Donc بغيت ندير الخير، انا ما كنتسنى والو، الحمد لله كلشي عارف نور وكلشي عارف قصة نور، واللهم لك الحمد. وكنشكر كاع الناس اللي متفاهمين معايا وعايشين معايا كجاره، كصديقه، كماما وكل شيء. Donc ما عنديش مشكل. لقيت دويت معاها قلت لها لا لا، باش هذا الموضوع اللي جينا ندويو عليه، جينا ندويو على الموضوع ديال الاطفال اللي كيتزادوا بتشوه. قالت لي انا اللي كندير الحلقة وانت جاية معطلة، donc خاصك تسكتي. Effectivement انا جيت وكان تم تعاقد انا وياها على واحد المبلغ، ما bien sûr ما خديتوش قبل التصوير حيت جيت معطله. قالت لي حتى سالي التصوير عاد نعطيه ليك. Donc ملي بديت قلت لها au moins قدميني شكون هاد السادة اللي جالسين معانا، واحد حدايا هنا وجوج من لهيه، زعما au moins sois polie، كوني شويش فيك اللباقه وشويش ديال la politesse والاحترام. بغات غير t'attaquer نور في شخصيتي، في حقي، في انسانيتي، في جسمي، في تكويني، في حياتي الشخصية اللي ما سوقهاش. Alors هذا استاذ سلمت عليه وعطاني carte visite الثاني والسيد الثالث. قالوا ليها حنا ما جيناش ندوي اصلا على هذا الموضوع ديال التحول الجنسي في المغرب، وهي مشات ودارت micro-trottoir مع une fille مسكينه في الزنقه. يعني انا استغربت، كتقول لي قولي انت شكون انت؟ قلت لها انا ما يمكنش نقول لك شكون انا، صافي راه معروفة نور، معروفة قصة نور، وراه كي تنقول المثل المغربي اللي كيشطح ما تيغطي راسو، معروفة انا فنانة وما عنديش الماسك ولا القناع، جاية بوجهي احمر باش ندوي على موضوع الاطفال، كنلقى راسي تحول جنسي في المغرب. واش هادو د الميكا؟ واش عندك راجل تقدري تمارسي معاه بحالنا؟ واش تجيك العادة الشهريه؟ واش كتحيضي؟ واش سميتي؟ انا كنفتخر بسميتي، d'accord، انا سميتي كنفتخر بها، d'accord، راه العالم كامل تيعرف شكون هي نور من المغرب. donc انا فرضت وجودي كفنانه بفني بشخصيتي. ملي شفت هاد الوقاحة وهاد كتعري في الهضرة tout simplement، كتعري كتعري كتعري، يعني واحد المستوى رديل رديل و médiocre.